تغير الأمور. سفيان البقالي في المركز الثالث، الكيني أموس سيرين في المركز الأول، أبراهام كيبوت في المركز الثاني، سفيان البقالي في المركز الثالث، الإثيوبي سامويل في المركز الرابع، حول الصعود للإسباني دانيال. سفيان البقالي يحظى بميدالية ذهبية في سباق 3000 متر بدورة الألعاب الماسية مجددا، بمساعدة من طرف محمد تندوفت الذي ساعده على الفوز بالميدالية الذهبية الأولمبية. ولكن قبل البدء، إذا كنتم من محبين سفيان البقالي، قوموا بوضع اللايك واشتركوا في القناة وفعلوا جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد. تمكن سفيان البقالي بالدخول في المركز الأول في سباق الألعاب الماسية 3000 متر في دورة سيليسيا. وتمكن سفيان البقالي في الدخول بالمركز الأول بعد صراع كبير خاضه مع المتسابقين الكيني والإثيوبي الذي كان يريدان أن يطيح بسفيان البقالي بعد أن أطاح بهم في الألعاب الأولمبية. وتمكن سفيان البقالي في الدخول في المركز الأول بمساعدة زميله محمد تندوفت الذي كان يقوم بتكتيك يساعد سفيان البقالي على الفوز بالسباق، كما قام به مسبقا في الألعاب الأولمبية السابقة. وبعد دخوله في المركز الأول قد تمكن سفيان البقالي من تحقيق رقم جديد في هذا العام، وهو 8 دقائق و3 ثواني بعد أن حقق 8 دقائق و6 ثواني في الألعاب الأولمبية. وبذلك يكون سفيان البقالي المتسابق المغربي الأكبر تتويجا في منافسات 3000 متر عبر التاريخ. هذا كل ما لدينا، أتمنى أن تشتركوا في القناة وتضغطوا على زر اللايك، وإلى اللقاء.